المحطة مو؟ يا ابويا الحمد لله على سلامتك. هسه مو زين وصلت المحطة وما بك شيء. وهذا ترى الضبع حيوان مكروه مشؤوم، من نشوف بنادم لو يشتم ريحته يظل هاي لطشته. يلزق يعني يلزق. إيه؟ يلا بينا. كم؟ ابوي ما لاح الكم، ما مرق من يمكم. شنو يا اهل وادم؟ فص ملح وذاب، فمو فص ملح وذاب يا ابويا. مالك يا ابويا؟ صقت كذب اليوم يغدي جلدي وبلطو. اها اقول لك ابويا انت قبل شوي مو كنت انت وابوك هنا وطلعتوا سوا؟ اي يا زاير، تعاقبنا يم النخمه العيطه، ادير وجه لهالصوب ما له ذكر، ادير وجه لهالصوب ما له ذكر. لا ارويكم وين انطويه. زاير رحمة على ديس رضعك، امش وياي. وين امشي وياك يا موش بعيد، للنخلة العيطة وللسالم. للنخلة العيطة ورا السالم؟ للسالم. ايش عندي يا ابويا لقط لك تمر؟ ابويا زدني من الكلاب ورد. افا ولك صدق كذب. لا روح عمو روح. الله لحد ما تصح من كم عانه، تقاطعت الوادم خمو تقاطعت. هل ويكم؟ زايد جا خلي وليدك الى فني يجدني من الكلاب وين السالم. وحات ابوك هاي كلاب المحطة، كلاب ولاية بس تعوي ما تعض. ادري راسك بيا طابق. انت شو تريد؟ هو يزدني من الكلاب السالم. اني ازدتك من الكلاب؟ اي اخويا. بابا هاي المناطق. كم انت وين انطويه؟ ظلمه والدنيا لعمه يا ابويا. هنويكم وين انطويه يا ابويا؟ اقول لك ابويا يا ابويا ما تقول لي انتم ايش عندكم وجوهكم مخطوفه وتدورون على شنو؟ اخي ما يعونك الضج، الله من اللي وزع الضج. ويصير الصبح ويمشي طلعك بهالليل حظك، لا قلتي لا شرتي ولا كعتك عصت صخر. صقد يو قال المثل الحماوه ما تجي الله من الكراعين. ده قوم يا ابوي قوم الحق على ابوك لا توصل الحماوه ولا باطل. وين الحق يا زهير؟ وين الحق؟ ما اشوف الدرب اظلام وموحش والدنيا جحيم ويكمل كلاب. والطنطل الطنطل يا زاير اظن هاي وقت طلعته وانا بيا شمرة من القماط. هاي انت بيك شمرة؟ يا معود الطنطل اذا يشوفك تصير بيه شمرة. اقول لك انت هذا حكيك صدق كذي لول يا عمي. شواربك واصلات لذانك ومقوارك بحقتين، وهذا طولك اللي يشوفك يدخل عليك وتخاف من الطنطل. يا عمي والله خجلتنا. وينكم وين انطويك؟ ابويا عقاب ابويا عقاب. اقول انا ليش ما انطره هنا؟ وين تنطره؟ قوم عمي قوم قوم قوم. ادفعها بقصبه قبل ما تدفعها بمردي. انت مو قلت قبل شوي الطنطل هاي وقت طلعته؟ اي ابويا. اي يا ابويا ده قوم قوم الحق على ابوك قبل طلعه الطنطل، ترى اذا طلع يقطع عليك الطريق وابوك يسوي جلدك مو بالطو، ترى يسويه فروه. يا ابويا قوم يا ابني قوم. حكايتك هم عدلها يا زاير. ابويا عقاب وين الباب؟ تعال تعال هاي هاي هاي. ابويا عقاب يا ابويا. شطوله شقده يخاف من الطنطل. طبعا انا هذا متاكد اذا شدوا له اريل يقوم يبث. اقول عمو، طبعا انت اللي هسه ما قلت لي انت منين؟